حياكم الله مشاهدين ومتابعين شبكة اسود الرافدين الرياضية. راح تكون تغطيتنا لمباراة ديربي بغداد بين النوارس الزوراء والقيثارة الشرطاوي. خليكم ويانا ناخذ توقعات الجماهير وراجعين لكم. زورائي شرطاوي؟ لا والله انا جوية. جوي ويلي. المن راح اشجع؟ انا لان هي المشكلة الفريقين ينافسون على الصدارة، لعبه قوية. انتم لاحقيهم. اي لاحقين، انا ما اشجع لا هذا ولا هذا، نتمتع بس اريد بالمباراة. اعرف توقعك. والله هي اللعبة صعبة، بس الافضلية هسه حاليا الزوراء. ايش قد راح تكون النتيجة؟ اعتقد 2-1 الزوراء. من راح يسجل؟ سجل هي اكيد حسن عبد الكريم. فوقيه. فوقيه. ان شاء الله كل التوفيق للنوارس، انا مشجع جوي. شكرا. جوي حبيبي. حبيبي. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. اسم بالخير. عمران. عمران على راسي. مهود ابو صالح. الله يسلمك. زينب. زنوبه. والله هذا. شرطاوي زورائي؟ شرطاوي يعني. شرطاوي. ايش قد تتوقع النتيجة؟ ان شاء الله شرطة. هو ديربي بغداد. شرطة ان شاء الله. والفريقين بالصداره. الرابعة. اربعة؟ أربعة، لا، الرابعة ان شاء الله على التوالي. على التوالي. ايش قد تكون النتيجة؟ والله زوراء فريق كبير ولا زرقاء. في كل احترام للفريقين، هذا ديربي. اي بس ان شاء الله شرطة. ايش قد؟ ان شاء الله اثنين. من راح من يسجل؟ ميمي، اكو غير ميمي. ميمي. زنوبه شو تقول ايش قد؟ انت هم شرطاوي على بابا؟ اي لا، شلون؟ ما فيها مجال زوراء؟ لا. شرطاوي يا عمي. ايش قد النتيجة؟ لا. هذا للشرطة؟ ابو صالح شو تقول؟ أربعة. أربعة. اربعة؟ ان شاء الله شرطة. باكر تروح الملعب لما تروح؟ ان شاء الله. باكر تكون ان بالملعب. شاء الله ان شاء الله. راح اشوفك. ان شاء الله. ان شاء الله كل صار لي التوفيق فرصة. حبيبي. انا شغلي العصر، بس ان شاء الله احاول اروح ان شاء الله. ان شاء الله حبيبي. إن شاء الله يحفظكم. الله يسلمك. الحمد لله. ان شاء الله صحة وعافيه. للجميع. هاي شيباتك. رحم الله والديك. زوراي لو شرطاوي؟ شرطاوي. شرطاوي. إيه. ايش قد تتوقع النتيجة؟ 3-0. 3-0. شوفك مسيطر. ها؟ تروح الملعب هواية؟ لا والله ما ايام أروح. قبل. أيام قبل كنا نلعب حد دعبل لعبنا، شعاب لعبنا. دعبل داعب؟ إيه، كل شيء لعبنا، انت ما لعب الدعبل؟ طبعا اكيد، انا اقوى واحد الدعبل. خلاص. إيه. هسه باكر ايش قد 3؟ ها؟ 3 ولا 2؟ لا ان شاء الله 3. زين ما تروح الملعب باكر؟ لا ما اروح انا ملعب. اخذك على حسابي. لا مو على الحساب، الحساب موجود. بس انا ما اروح ملعب. شرطاوي زوراي؟ شرطاوي. شرطاوي. ديربي صعب، الفريقين بالصداره، الفريقين كبار. ايش قد تتوقع النتيجة؟ ماكو شيء صعب على الشرطة. باكر من 5 وفوق. 5 وفوق؟ من 5 وفوق. هاي النوارس. مني. هاي النوارس تقول يا الله. نوارس مو نوارس، من القيثاره يصعب علينا فريق. نعم الفريقين كل الاحترام لهم. ما يصعب علينا فريق. هسه 5 5 القيثاره. باكر للشرطة. 5 وفوق مو 5 من وجوا. راح يسجل؟ ميمي والمواس هم كلهم راح يقولون هيك، ميمي والمواس. يعني 3-2 خلينا نقول. باكر ميمي اذا ما قول هاتريك بعد ما اشجع. ما اشجع والله. ان شاء الله ان شاء الله راح اشوفك بالملعب. ان شاء الله. اخوي. ان شاء الله 2. شرطاوي زوراي؟ شرطاوي. شرطاوي. مين راح يسجل؟ مين ان شاء السلام الله. عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اول شيء شلون شغلك؟ والله الحمد لله. الحمد لله الله يرزقك. الله يسلمك يا طيب. زوراي شرطاوي؟ لا زوراي اكيد. زوراي. ايش قد تتوقع النتيجة؟ ديربي بغداد وصعب. والله يلا فريقين صعبة. بالصداره. ان شاء الله ان شاء الله 2-0. 2-0 للزوراء. من راح يسجل؟ والله خليها هي بعد على الله. المهم أي واحد المهم يسجل. المهم 3 نقاط. المهم 3 نقاط. راح اخرك على الشغل شوية. لا خذ راحتك. زوراي شرطاوي؟ زوراي ان شاء الله. زوراي. الله يسلمك. ايش قد تتوقع النتيجة؟ ان شاء الله 2-1 للزوراء. 2-1 للزوراء؟ ان شاء الله باذن الله. بس حتكون فايزين. هاي منافسه. طبعا ديربي شيء أكيد. بغداد. لا ان شاء الله فايزين بعون الله نوارس. من راح يسجل؟ والله ان شاء الله نشوف يعني ان شاء الله بس الفوز. المهم فوز النوارس. طبعا. حياك الله. شرطاوي زوراي؟ لا ان شاء الله زوراوي. ان شاء الله زوراي. اشوفك مسيطر. طبعا مسيطر. ايش قد تتوقع النتيجة؟ ان شاء الله 3-1 للزوراء. 3-1 للزوراء. 3-1 اي. الزوراء. من راح يسجل؟ فوقية 2 وعلاء عباس. يا هسه المنافسة على الصدارة. ان شاء الله ناخذها الصدارة وناخذ الدوري وكل شيء للزوراء. شو تاخذ الدوري ماشي؟ ناخذه ركض. جيبه جيبه. طلعهم على الدوري باكر يطلعون. القيثاره وراك وراك. ما اذكر من القيثاره غير هسه صار لهم موسم القيثاره. لا. هسه ارجع للماضي. كل الاحترام للقيثاره. حبيبي. الصقور ورانا جايين. هلا بيوم الصقور، كل الهلا. صقور الوطن هم ايش سووا بيهم بدوري ابطال اسيا؟ ها؟ خليها بيناتنا. كل الاحترام لهم. حبيبي. نورس، قيثاره. والله خلاص نجم 4 للنخاع. طلبه حج طلاب. طلاب الانيق هذا، كل الاحترام لهم. سلمى. راح تكون مباراة بين الزوراء والشرطه. بس انا اتمنى اريد اعرف توقعك. تعادل صراحة. ان شاء الله، تعادل وماكو تفرقه ان شاء الله، بس ان شاء الله الجماهير تعادل. الجوية يقولون ان شاء الله تعادل، جماهير الطلاب ان طلبه شاء الله تفيدنا تعادل. احنا ان شاء الله تعادل احنا لان تعادل. الفريقين يتنافسون على الصداره. إي نعم وياك انا، بس احنا ان شاء الله انا اهم شيء عندي تعادل. طلاب أنا من 2004 لحد الان. ويلي على الطلاب. اي والله ان شاء الله. تعبتوا هواي مو؟ الدوري للطلبة ان شاء الله، الدوري للطلبة. ان شاء الله كل التوفيق للطلاب الانيق. هسه توقعك الزوراء والشرطة ايش قد؟ تعادل ان شاء الله، تعادل. بدون اهداف؟ بدون اهداف ان شاء الله. متحمس راح تروح اي الملعب؟ والله كلش دا ارجف. راح تروح الملعب. لا والله ما اروح لان شوية راسه وكذا. شوي يصير فقر الدم شيء. اي خلينا نتفرج على التلفزيون احسن. ان شاء الله. زوراء شرطاوي. جوية. جوية والنعم، نعم من الصقور. انا راح اشجع الزوراء ولا الشرطة الصراحة؟ باعتبار الفريقين ما شجع واحد، ان شاء الله يتعادلون. انا مو تفيدكم مو؟ حتى تفيدنا احنا المستفادين. ان شاء الله ايش قد يتعادلون. راح تكون النتيجة؟ 0-0. 0-0؟ ما نريد اهداف. لا احنا الجوية. ايه ما نريد اهداف.